سيدات يكون الابن الأكبر والأول لرأفت كورولو. كون والده قد جاء من وسط فقير وقد اجتهد كثيرا حتى وصل إلى مكانة كبيرة وأصبح رجل أعمال ذو نفوذ. لذلك عندما ولد سيدات ولأنه كان ابنه الأول فقد كان يريد وينتظر منه أن يكون رجلا ناجحا وجادا في عمله، لكن للأسف سيدات لم يستطع أن يحقق أي شيء مما كان يتمناه ويتوقعه والده. لدى سيدات أخوين توأمين أصغر منه، أخته صوات وأخوه مظفر الذي ولد بتشوه في جسده، مما جعل كل انتباه وحب واهتمام العائلة عليه، خصوصا رأفت كورولو الذي لم يكن رجلا يظهر مشاعره أبدا. سيدات الذي كان يحاول لمدة طويلة أن يتلقى اهتمام والده ولكن دون جدوى، يبدأ في ارتكاب الأخطاء، وهذا جعله يسقط في نظر العائلة بأكملها، لكنه ظل الطفل المدلل لدى والدته. كان سيدات مهتم بالسيارات الفاخرة ومدمن على القمار وأيضا زين النساء، وكان دائما حديث الصحافة بسبب تصرفاته ونزواته. رغم أنه كان يعمل في قسم الديكور في شركة والده، إلا أنه كان يعتبر عاطلا عن العمل لأنه لم يكن يقوم بأي أعمال. ورغم أن والده كان بخيلا للغاية، إلا أن سيدات كان شخصا مسرف جدا، وبسبب علاقاته المتعددة مع نساء متزوجات قرر والده أن يقوم بتزويجه. سيدات الذي تزوج من نالان برغبة من عائلته لم يعطيها الحب والاهتمام الذي كانت تبحث عنه، مما جعل نالان تبتعد عنه وتقع في حب خيري الذي هو سائقها وحارسها الشخصي، وطلبت الطلاق من سيدات الذي قال لها ألا تتصرف بغباء، وكيف يمكن لها أن تترك رجلا مثله غني ومن عائلة مرموقة وجميع النساء تحترقن لأجله. لكن عيون نالان لم تعد ترى المال ولا المكانة، فقد تريد أن تكون مع خيري. رأفت كورولو في البداية عارض الأمر لأنه كان يحب نالان كثيرا ويعتبرها ابنته، لكنه وافق أخيرا بعد أن أخبرته نالان أنها لن تستطيع أن تنجب لهم الوريث الذي ينتظرونه، وأخبرته أنها تعيسة للغاية مع سيدات وأنها لا تريد قرشا واحدا حتى، وتطلب منه الموافقة على طلاقها. وأيضا مع تدخل مظفر يقنع والده بسمحه بطلاق نالان وسيدات. بعد طلاق سيدات من نالان يتزوج للمرة الثانية ويرزق بصبيين، ولكن كالعادة سيدات لم يكن يهتم بزوجته الجديدة، بل كان يمضي وقته في القمار والتنزه بسيارته الرياضية الفاخرة. وكانت زوجته تحضر جميع المناسبات والحفلات لوحدها. لم يكن سيدات يرغب بهذا الزواج وقبل به فقط لكي ينجب حفيدا يحمل اسم العائلة. على عكس المسلسل فشخصية جانا غير متواجدة بالرواية، وأيضا شخصية سيدات لم تكن مازوخية، لكنه كان دائما يقيم علاقات مع نساء متزوجات أكبر منه رغم زواجه الثاني وكونه والدا لطفلين، إلا أنه استمر في عاداته القديمة، وكانت تربط علاقة مع امرأة أرمينية تمتلك حانة للمشروبات، على الرغم من أنه كان يلتقي بها سرا، وكانت عائلته تحاول التستر على الأمر. عندما علم سيدات عن أمر خيري، وبينما كان من المتوقع أن يصرخ عليه ويقوم بإهانته، إلا أنه حدث العكس تماما، فقد قام سيدات بتحذير خيري وأخبره ألا يحزن أو يجرح نالان، وإلا إنه سوف تحدث أشياء سيئة للغاية، حتى أن خيري قد صدم من ردة فعل سيدات. بعد وفاة خيري حضر سيدات جنازته وقام بدعم نالان، حتى أنه لاحقا يتصل بها ويخبرها أنه إذا احتاجت لأي شيء فهو موجود بجانبها، وطلب منها أن تنتبه وتعتني بنفسها. نالان التي اندهشت من تصرف سيدات كانت سعيدة أيضا بذلك. رغم كل شيء فقد ظل سيدات يعيش علاقات مع نساء أخريات ومدمنا على القمار وعلى السيارات الرياضية، ولم تتغير شخصيته أبدا.